هذا علاج مخصص للسعال، للحلق، للكحة القوية عند الأطفال. هذا بإذن الله راح يساعدهم على اختفائها. المنتج جدا جميل وبنكهة محببة لدى الأطفال، يعتبر كالحلوى عندهم. تفاصيله أيضا واضح عندكم، كم الجرعات وكم تستخدمون للأعمار وكيف راح تستخدمون الجرعات. أيضا التقييمات جدا جميلة للسعال وللاستفراغ حتى، زي ما تقولون لما يكون في جفاف في الحلق، في دم في الحلق أحيانا الأغلب يكح لما يحس إن حلقه بدأ يتمزق من الداخل. فهذا بإذن الله يساعدكم على اختفاء هذه الأشياء. شوفوا التقييم الأول جدا رائع صراحة، مرة رائع. يعني من كثر ما السعال عند الطفل ما قدر ينام، مجرد ما عطته هذا المنتج خلال ربع ساعة اختفى السعال. التقييمات جدا رائعة صراحة، وتستحق إنه يجرب لأنه جدا رائع، وخاصة الأطفال ما يتحملون الكحة الكثيرة، تأثر على الشعب الهوائية عندهم على القفص الصدري.